السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكل متابعي القناة. حلقة جديدة عن أخبار الرياضة المصرية والعالمية. كهربا يصرح لأحد المقربين منه أنه سيسدد الغرامة للزمالك خلال الأيام القادمة، وعودته للمشاركة في المباريات مع النادي الأهلي ابتداء من ديسمبر المقبل. مارسيل كولر يطلب من لاعبي النادي الأهلي الحذر أمام المقاولون العرب، ويحذر اللاعبين من سرعات لويس إدوارد محترف المقاولون قبل مباراة الكأس. كولر يقرر عدم مشاركة حمدي فتحي أمام المقاولون العرب في مباراة الكأس، ويفضل عدم التسرع والدفع باللاعب لعدم تكرار الإصابة مرة أخرى. محمد مجدي قفشة يرفض الخروج على سبيل الإعارة إلى أهلي جدة السعودي رغم عرض المقابل المادي الكبير. وكيل بيرسيتاو يؤكد أن اللاعب سعيد جدا في الأهلي ويعمل على إثبات نفسه مع الفريق خلال الفترة القادمة، وتاو لا يسعى ولا يفكر أبدا في مغادرة الدوري المصري خلال الفترة الحالية. منافسة قوية بين طاهر محمد طاهر وكريم فؤاد في الأهلي للتواجد بشكل أساسي في مركز الجناح الأيمن أمام المقاولون العرب في الكأس. محمد محمود لا يرغب في الخروج للإعارة لفترة تزيد عن 6 أشهر للعودة للأهلي مرة أخرى مع بداية الموسم الجديد. الساموراي الأزرق يعطل الماكينات الألمانية. المنتخب الياباني يفوز على ألمانيا بهدفين مقابل هدف واحد. وهجوم قطري وعربي كبير على المنتخب الألماني بسبب الإصرار على دعم الألوان رغم كل التحذيرات. وهاشتاج منتخب الشواذ يتصدر تويتر. المنتخب المغربي يتعادل سلبيا مع كرواتيا. وأسبانيا تفوز وتقسو على كوستاريكا بسباعية نظيفة. مرتضى منصور: لحين ظهوري على قناة الزمالك أحب أقول لكم إن في انهيار للنادي، لاعب سلة هرب وبنتغلب من طوب الأرض في السلة، وقضية الحجز على أرصدة الزمالك تم حجزها للحكم بعد شهر من الآن ولا تعقيب على أحكام القضاء. النادي بينهار وفرد بيتحكم في الدنيا كلها. قدمنا النهاردة لسيادة القاضي إننا مسددين وتم الحجز للحكم. فريق السلة وقع واليد بتقع وبعدهم الطايرة والقدم، وتعالوا اقفلوا النادي. ولا أعرف من أين أدفع رواتب اللاعبين. اتحاد كرة اليد بعت لي إن العديد من لاعبي فريق كرة اليد بالنادي قدموا شكوى بإنهم يرغبوا بفسخ التعاقد مع الزمالك، وهذا هو الانهيار والدولة بتتفرج. خليكم بتتفرجوا حتى يصبح نادي الزمالك في جميع الألعاب في درجة تانية بما فيهم كرة القدم كمان. الكابتن محمود الخطيب: التعاقد مع شركة اتصالات مصر يعكس قدرة وقيمة الأهلي وتاريخه وشعبيته الكبيرة من خلال الشراكة الاستراتيجية مع واحدة من أكبر شركات الاتصالات في الشرق الأوسط، لتكون الراعي الرئيسي والشريك التكنولوجي للنادي خلال السنوات الأربعة القادمة. سامسون ينتظم في تدريبات الزمالك بعد العودة إلى مصر بعد الانقطاع والتأخير عن العودة من بلاده لأكثر من 3 أسابيع. رئيس المقاولون يحفز لاعبيه قبل مواجهة الأهلي ويضرب لهم المثل بتغلب المنتخب السعودي وقهر العملاق الأرجنتيني. بعد الهزيمة من فيوتشر، في بيان رسمي نادي أسوان يهدد بالانسحاب من الدوري بعد تعرضه لظلم تحكيمي. الاتحاد الإنجليزي يقرر إيقاف رونالدو مباراتين وغرامة 50,000 باوند بسبب تحطيم هاتف مشجع من نادي إيفرتون خلال الموسم الماضي. انتهت اخبارنا. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل زرار الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ادعم الفيديو بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله.